يا شعر رجع شمسك من قفولها وضوي على عرض البسيطة وطولها. وصلت الجولة الناطرين وصولها، والمعركة بقيت بقرع طبولها. حضر يا موسى ساحتك وخيولها، واستهون الجولة اللي فيك تجولها. عنا بأرض الشعر غاية مقدس، الكلمة اللي ما فيها شعر عيب نقولها. كلمة اللي ما فيها شعر عيب نقولها، كلمة اللي ما فيها شعر عيب نقولها. حضر يا موسى ساحتك، راح ازيدها. اوعوا الدنيا وقولوا لها طهرة شعر قد كل فصولها. وحتى لاعي المواهب يحنولها، دولة جبلنا حركت اسطولها. حضر يا موسى ساحتك وخيولها، واستهون الجولة اللي فيك تجولها. عنا بأرض الشعر غاية مقدس، الكلمة اللي ما فيها شعر عيب نقولها، كلمة اللي ما فيها شعر عيب نقولها، كلمة اللي ما فيها شعر عيب نقولها. أخ، مع احترامي لهيك وعظ واهتمام. نعم. مش انت بتعلم صغيب على الكلام. ولا ممكن الكافر بأيام الصيام يعلم البطرك على الأمانة والسلام. بعدك مثل ما بعرفك من كم عام، شجرة بتزهر مدح وبتعقد ملام، وشاعر بتحكي والنوايا مبطنة مثل اليهودي بس يحكي بالسلام. مثل اليهودي بس يحكي بالسلام، مثل اليهودي بس يحكي بالسلام. اخ، ولك بعده القمر ساهر عم يزيح الغمام. ما زال موسى هون مش قادر ينام. يا عين يا عين يا خام، لولح عالصواري وضل خام، ويا خز دلك اغمر الملكي ونام. يا عين. نحنا بساعة احتدام واحتكام، والخيل تحت دراسها طق الجام. مع احترام لهيك وعظ واهتمام، مش انت بتعلم صغيبة على الكلام. يا عين يا عين. ولا ممكن الكافر بأيام الصيام يعلم الخوري على الأبانة والسلام. قلب قلب عمرك أبونا. بعدك مثل ما بعرفك من كم عام، شجرة بتزهر مدح وبتعقد ملام، وشاعر بتحكي والنوايا مبطنة مثل اليهودي بس يحكي بالسلام، مثل اليهودي. عيسى اليهودي الحلمسي ما بتنفعوا، الغمل مبطن من مكانه بيقبعوا. ويلي على كراس الغرور تربعوا، مني المدح على البهرجي ما بيسمعوا. وطيبطلوا اللي مثل موسى يدعوا، من واجب الحكي المبطن اتبعوا. ومطرح ما عم بحكي عم يكون الحكي من مستوى الشخص اللي عم بحكي معه. الشخص اللي عم بحكي معه، الشخص اللي عم بحكي معه. يلا ابو عيد يلا. راح اعيدها وقولوا ليلي بيطمعوا اصواتهم قدام جريس يرفعوا. ساعة ما بينادي شو عم قول اسمعوا، قدام مجد واحترام بيركعوا. ليش عم صوت؟ بدكن زيادة بعد؟ لا ما تفزعوا، جريس بعمره ما فضي مستودعوا. حيث اليهودي الحلمسي ما بتنفعوا، لغم المبطن من مكانه بيقبعوا. ويلي على كراس الغرور تربعوا، مني المدح على البهرجي ما بيسمعوا. وطيبطلوا اللي مثل موسى يدعوا، من واجب الحكي المبطن اتبعوا. ومطرح ما عم بحكي عم يكون الحكي من مستوى الشخص اللي عم بحكي معه، من مستوى الشخص اللي عم بحكي معه، من مستوى الشخص اللي عم بحكي معه. اخ لك خليك قاضي إن شتمك منافق ذليل، لا تشتمه بذات الحكي ضلك جليل. يا عين. حلو. خليك قاضي إن شتمك منافق ذليل، ما تشتمه بذات الحكي ضلك جليل. الجاحظ حكي على البخل، لكن مستحيل ما كان يعرف بالبخل قد البخيل. حلو حلو. يا عين يا عين. ولك موسى حمل عز الصنوبر والنخيل، وللحظ ببدادون باعك مش طويل. وللمستوى بدك ولد من هيك جيل، من مستواك ومن عيار المش تقيل. لكن أنا عمنبري بدي حدا من مستوى أسعد الخوري أو خليل. من مستوى أسعد الخوري أو خليل، من مستوى أسعد الخوري أو خليل. ورحمة أنيس وطانيوس عبده وإميل، ورشيد نخلي وبو حسين ابو نبيل. وبو نبيل. لو ما أنا أسهر على هالفن الأصيل الأصيل، كانوا عبروا ترقصوا بهيك جيل. حلو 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 حلو. يا عيني. ولك موسى لغم بالنار لتمازح فتيل، حلو. بين المزح والجد بتزتك قتيل. وللمستوى بدك ولد من هيك جيل، من مستواكو من عيار المش تقيل، لكن أنا للمستوى بدي بطل من مستوى أسعد الخوري أو خليل. من مستوى أسعد الخوري أو خليل. من مستوى أسعد الخوري أو خليل. شو بك يا موسى بلع ضعفك إيواك ومخمن المنبر بيتيتم بلاك. أسعد شكر حظه الحرم عينه لقاك، وصار له خليل مرتاح مدي من بلاك. وما زال عهالأرض بيقلك عماك، ما في حدا من مستوى رفعة علاك. الليلي من بدا دون بدي ابعتك عالمطرح اللي مخمنه من مستوى. عالمطرح اللي مخمنه من مستوى. عالمطرح اللي مخمنه من مستوى. المنبر العامل كريستو اجوان حملاك، قال لي يا جريس ما بيلبع لي سواك. بخلي عيون الدهر تتحول براك بيني وبينه لو بيحصل احتكاك. ويا شعر كنت بقطع الزودي سماك، لو حرمة المنبر بتقبل انتهاك. شو باك يا موسى بلع ضعفك إيواك، ومخمن المنبر بيتيتم بلاك. أسعد شجر حظه الحرم عينه لقاك، وصار له خليل مرتاح مدي من بلاك. وما زال عهالأرض بيقلك زكاك، ما في حدا من مستوى رفعة علاك. الليلي من بدا دون بدي ابعتك عالمطرح اللي مخمنه من مستواك. عالمطرح اللي مخمنه من مستواك. عالمطرح اللي مخمنه من مستواك. يلا. لمجيت تبعتني على البيت الأخير، زعلوا الشرانق بطلوا غزل الحرير. صار عندي. لمجيت تبعتني على البيت الأخير، زعلوا الشرانق بطلوا غزل الحرير. ومن تلة بدادون للوادي النضير ما ضل فيش حرير وبلابل الطير. حلو. يا عين. والغرب ودى روح دانتي وشكسبير، والشرق ودى امرؤ القيس وجرير. حلو. وقالوا إلك لا تبعتوا بتندم كتير، مش بس موسى صغيب للكلمة أمير. الله. موسى ضمير الشعر لما بتبعته بتكون خليت القوافي بلا ضمير، بتكون خليت القوافي بلا ضمير، بتكون خليت القوافي بلا ضمير. اتذكرت بي اللي انا ابنه الكبير، الله يرحمه ويبقيك. في اختي اكبر. قال لي يا ابني انصرت للعجن خمير. نعم. لا تمازح المجنون حتى. حتى ما يصير لسانه طويل بحقك وباله قصير. يا عين يا عين يا عين. عالاحتكاك بيناتنا حاجة تشير، السجاد ما بيتشرف نحك الحصير. يا عيني يا عيني. ولما جيت تبعتني على البيت الأخير زعلوا الشرانق بطلوا غزل الحرير، ومن تلة بدادون الوادي للوادي النضير ما عاد بقش حرير وبلاد الطير. والغرب ودى روح دانتي وشكسبير، والشرق ودى امرؤ القيس وجرير، وقالوا إلك لا تبعتوا بتندم كتير. مش بس موسى لعجنة المنبر خمير، موسى ضمير الشعر لما بتبعتوا بتكون عليت القوافي بلا ضمير، بتكون عليت القوافي بلا ضمير، بتكون عليت القوافي بلا ضمير. حاجي بقى تزكزك عيون الغافي بمقارن حقوق الشبه مش وافي. في ناس عالدنيا الفاية لافية، وفي ناس بتخلد انصارت قافية. بدادون والوادي الكريم الصافي بالخلد وربحوا جوانح دافية. وانت لو عندك مواهب كافية تزرع بعد موتك باسمك عافية، ابدل ما ضمير القافية بموتك يموت بتعيش بشعرك ضمير القافية. بتعيش بشعرك ضمير القافية، بتعيش بشعرك ضمير القافية. في ناس عدمعة مي طافي، وفي ناس نجمات المجرة طافية. العلي له علاجات عندي شافي، حتى وإذا بتكون عقصة قافية. يا زغيب لا تزكزك عيون الغافي بمقارن حقوق الشبه مش وافية. ابدادون والوادي الكريم الصافي بالخلد وربحوا جوانح دافية. وانت لو عندك مواهب كافية تزرع بعد موتك باسمك عافية، بدل ما ضمير القافية بموتك يموت بتعيش بشعرك ضمير القافية. بتعيش بشعرك ضمير القافية، بتعيش بشعرك ضمير القافية. اخ اخ اخ. لك لا تفكر العالم لهون معذبين، تا يحضروا دفن القوافي التافهين. نعم. العالم يا بستاني كروتي قاطعين، ويا ماك واعب هالودايا قاطعين. بدهن شعر يزرع الصحراء ياسمين، وموضوع يتمرجح بذاكرة السنين. يا عين. إن ما قدرت ببدادون خمرت العجين، ورضيت ناس معذبين ودافعين. اتأكد إذا عين حفلة تانية بدك تغني والكراسي فاضية، بدك تغني والكراسي فاضية، بدك تغني والكراسي فاضية. يا صنوبر بدادون عارف انت مين، اتمكن لفوق جبينك يعلي جبين. ويا حبايبي منا الإعادة طالبين، مليح لكل الفرق صرتوا شايفين، هني عدرب البدر بعدن طالعين، ونحن اكتشفنا جوبيتر وراجعين. يا ملك ايه، حلو حلو حلو. العالم يا بستاني كروتي قاطعين، ويا ما كواعب هالودايع قاطعين قاطعين، بدهن شعر يزرع الصحراء ياسمين، وموضوع يتمرجح بذاكرة السنين. إن ما قدرت ببدادون خمرت العجين، ورضيت ناس معذبين ودافعين. تأكد إذا عينت حفلة تانية بدك تغني والكراسي فاضية، بدك تغني والكراسي فاضية، بدك تغني والكراسي فاضية. من قبل ما حساب الكراسي تجمعوا، الأول حديثي انتباهك رجعوا. يا عين يا عين. أول ما قلت لك الناس بيطمعوا بالشعر ببلاد الشعر يتمتعوا، رجعت قل الشعر جنب المطلع، وتنكتر اللي بيدفعوا تا يسمعوا. راجعت اللي الشعر جنب المطلع، وتنكتر اللي بيدفعوا تا يسمعوا. من هون هالموضوع لازم نتبعه، بالشعر نعرف كيف نتعامل معه. بين اللي بغني وين ما طاب الغنى، وبين اللي بغني بس للي بيدفعوا. بين اللي بغني بس للي بيدفعوا، بين اللي بغني بس للي بيدفعوا. ساعة ما باب الارتجالي بشرعوا، يلي بلا تشريع بقدر شرعوا. وشمخة إباب جادون حتى تقشعوا، باسم الوفا عصنوبر القلعة طلعوا. اندكوا القلاع، اندكوا القلاعي والجسورة تزعزعوا، بقيوا جراس السيدي يتربعوا. بحياة الله حاج مش رح تشبعوا، عقد ما بزوداتنا تتبضعوا. من قبل ما حساب الكراسي تجمعوا، الأول حديثي انتباهك رجعوا. أول ما قلت لك الناس بيطمعوا بالشعر ببلاد الشعر يستمتعوا، رجعت اللي الشعر جمي المطلع، وتنكتر اللي بيدفعوا تا يسمعوا. من هون في موضوع لازم نتبعه، بالشعر نعرف كيف نتعامل معه. بين اللي بغني وين ما طاب الغنى، وبين اللي بغني بس اللي بيدفعوا، بين اللي بغني بس اللي بيدفعوا، بين اللي بغني بس اللي بيدفعوا. لك روح خبر العالقبض عوض من مغزله. يا عين. روح خبر العالقبض عوض مغزله، كيف الشرانق بالبلاش بيغزلوه، وكيف البيارة بالعطايا ترسملو، ما بياخدوا حق الموي من الدلو. يا عين. وما باين شعرة كرموا وتباخلوا، الناس عرفوا من قبل ما يسألوا. بالشعر جريس مثل بياع الحلو، إن لا ما يقبض ما بيفتح معمله، وزغيب مثل النهر بسهولة الدنيا بيسقي الشجر من دون ما تدفع له. بيسقي الشجر بدون ما تدفع له، يسقي الشجر بدون ما تدفع له. عالمجد لما سلالم المجد اعتلوا، يا عين، وصاروا الشباب شي يطلعوا شي ينزلوا، لك مش بس وحدك انت كل الزجلوا، الا ما وصلهن انا ما بيوصلوا. حلو حلو. روح شوف، روح خبر العالقبض عود مغزلو، كيف الشرانق بالبلاش بيغزلوه، وكيف البيارة بالعطايا ترسملو، ما بياخدوا حق الموي من الدلو، وما باين شعرة كرموا وتباخلوا، الناس عرفوا من قبل ما يسألوا. بالشعر جريس مثل بياع الحلو، إلا ما يقبض ما بيفتح معمله، وزغيب مثل النهر بسهولة الدنيا بيسقي الشجر من دون ما تدفع له، يسقي الشجر بدون ما تدفع له، يسقي الشجر بدون ما تدفع له. هالشقلبيل عم تلتجي المشروعة، يا زغيب مش رح تسلم من قطوعة. نفسك على كل حال دير ولوعة، عالميل تلبي ريحك موضوعة. لو ما الجبال تعطي النهور نبوعة، كان العطش فتح راوي ضلوعة. ونهر العم بيسقي الشجر بربوعة، ويتمدد ويرتاح تحت فروعة. دمع المطر قابض وما بترضى السما، ينكر عليها النهر حق دموعها. عيبي علينا يلتقوا عاكوعة، شبعت أبد شعري وفجعت جوعة. ببلاد عم بطمس دم جموعها، وبتصير العالم عدو شموعها. عيبي علينا يلتقوا عاكوعة، شبعت أبد شعري بفجعة جوعة. المقلبي اللي عم تلتجي المشروعة، يا زغيب مش رح تسلم من قطوعها. عكل حال نفسك، عكل حال نفسك بدول ولوعة، بالميل البريحك موضوعها. لو ما الجبال تعطي الودايا نبوعة، كان العطش فتى عراو ضلوعة. ونهر العم بيسقي الشجر بربوعة، ويتمدد ويرتاح تحت فروعة. دمع السما قابض وما بترضى السما، ينكر عليها النهر حق دموعها، ينكر عليها النهر حق دموعها، ينكر عليها النهر حق دموعها. الله. حلو. أخ. الموضوع ابني بالكبر أو بالزغر. نعم. حضنته بعطف القلب وبب السهار. حلو. تروك السماء ولا تطلع عليها خبر، للأرض هي دفء العطو رمز الكبر. ولو كنت مطرحها عبخلك والحذر، كنت أخدت منها تمن ضو القمر. حلو. لك كيف السما بدها تمن طوف انهمر، ما زال لما الأرض هددها الخطر، ودت ولدها يفتدي بدمه البشر، ودت مطرها للتراب وللشجر. ويلي ما بدها حق دمات المسيح، عيبي تقولوا بدها حق المطر. عيبي تقولوا بدها حق المطر، عيبي تقولوا بدها حق المطر. اسأل النظر والعين عدروب السفر، العين اللي بتقشع شو بتدفع للنظر. يا عيني يا عيني يا عيني. حلو. في شيء أغلى من التجارة والحجر، شو بتدفعوا له حق تاريخ انحفر. حلو. طلبناك تعطينا الكلام المعتبر، مثل العم بيطلب مصاري من الطفر. قول بربيع. تروك السما ولا تطلع عليها خبر، هي للأرض دفء العطا ورمز الكبر. ولو كنت مطرحها عبخلك والحذر، كنت أخدت منها تمن ضو القمر. كيف السما بدها تمن دمع انهمر، ما زال لما الأرض هددها الخطر، ودت ولدها يفتدي بدمه البشر، ودت مطرها للتراب وللشجر. ويلي ما بدها حق دمات المسيح، عيبي تقولوا بدها حق المطر، عيبي تقولوا بدها حق المطر، عيبي تقولوا بدها حق المطر. اللي بيسمعك صوتك على بخلي اعتلى، بيخمنك جعفر زمانك والهلا. اللي بيسمعك صوتك على بخلي اعتلى، بيخمنك جعفر زمانك والهلا. ومن خبرك دم الفداء لما سلام ما كان إلو مع رد أتعاب وصلة. دم الفداء ربحه بجنوبه اللي انجلب تحرير وصل بالكرامة للعلا. ودم المسيح بشعب إيمان امتلوا بيع ضحر فيها جهنم والبلاء. ويمكن بعد بحثك يوصلني على الله العطا من نعمته وجود الملا. حتى الإله اللي عطانا وجودنا فارض على حق وجودنا ركوع وصلاة. يا ابو جوري. ما زال بعده بحثنا منه إلى ما في لزوم نقول لا حول ولا. نحني كرام الدم أغلى من الغلا عمذبح الجمعة الحزينة وكربلاء. اللي بيسمعك صوتك على بخل اعتلى بخمنك جعفر زمانك والهلا. من خبرك دم الفدا لما سلا ما كان إلو مع رد أتعاب وصلة. دم الفداء ربحه بجنوب اللي انجلى تحرير وصل بالكرامة للعلا. ودم المسيح بشعب إيمان امتلوا بيع دحر فيها جهنم والبلاء. ويمكن بعد بحثك يوصلنا على الله العطا من نعمته وجوده الملا. حتى الإله اللي عطانا وجودنا فارض على حق وجودنا ركوع وصلاة. آخ العالم بتسجد تا تخلص حالها، مش تا ترجع دين شاغل بالها. والروح منو ربنا دلالها، ولا باعها ولا تاجر برسمالها. إن وهبت لخوتان الدنيا وعقالها، وبقيت بيده بحلها وترحالها. طيب حلو. وبكرة متى ما الروح ربك شالها. نعم. إن كان الحياة بتنشر من الآلهة، وصي ولادك بعد ما روحك تروح تا يشتروا لك روح تاني بدالها. تا يشتروا لك روح تاني بدالها. تا يشتروا لك روح تاني بدالها. الله يا ابو ربيع. اخ الحلو اللي شق الصبح الله وشالها. غزلت لها من رموش عيني شالها. يا ابو ربيع. ويلي بيتجوز بنت عمالها بتستعبده بيصير مثل خيالها. حلو. اتذكر يا بستاني الكلام اللي قالها موسى ووسع للحقيقة امجالها لتقود مهرة إن كنت مش خيالها بتبرعصك بالليل تحت نعالها. حلو ابو ربيع، حلو حلو حلو. الأرواح منو ربنا دلالها، ولا تاجر ولا باعها برسمالها، انوهبت لختان الدنيا وعقالها، وبقيت بيده بحلها وترحالها. حلو ابو ربيع. وبكرة متى ما نروح ربك شالها، ان كان الحياة بتنشر من الآلهة. وصي ولادك بعد ما روحك تروح، تا يشتروا لك روح تاني بدالها، تا يشتروا لك روح تاني بدالها، تا يشتروا لك روح تاني بدالها. يا موسى هيك خبري بلاها، مين قالك من الدنيا وشقاها؟ روح راحت على كون تاني، بدي ركض ولادي وراها. يا موسى هيك خبري بلاها، مين قالك من الدنيا وشقاها؟ روح راحت على كون تاني، بدي ركض ولادي وراها. أنا موصي ولادي عزماني، متى ما العمر أيامي طواها. ابدلوا دموع التعازي بالتهاني، عبي الخال ديونه وفاها. لكن حسب مفهوم الديانة الروح بتنشرى بنعمة نقاها. ما في ناسك زرع قلبه أماني، غرمت صومع وروحه اشتراها. يا عين يا عين. ولا في تضحية بمطلق مكاني، تفي مردود يرضي مبتغاها. إن دي الرطب شفاف البيلساني، تطوف جميل طوفة شذاها. والام بفلش جنح الحضاني، بعد ما تذوب عمذبح ضناها، بتتحسب إذا في عمر جاني، الأمل بيعود عليها بجناها. وتنرجع للحديث الأولاني ولمفهوم السما ونعمة صفاها. السلام الاسم الله عن لساني، الله الروح إلنا ما هداها. يا عين يا عين. الله اللي بيمينه الكون باني، عند ما ناقص الجنة لقاها. بروح مجوهرة وتراب فاني، صنع إنسان وبصنعه تباها. يا عين. وقال له الروح خليها مصاني، وحافظ بالعمر ع مستواها. ابتدى هون الجسم معها يعاني، وبآلامه وبدمعاته حماها. لهالأسباب بدي عن لساني تفهم كلمتي شو محتواها. العطا بروح وجسد منو مجاني، في رد حقوق للأرض وسماها. يا عين يا عين. وهالروح وجسد بعد التفاني بآخر رحلة العمر ومداها، لأنه اثنينهن معنا أماني. الأرض بترد تربطها، والله بيسترد الأمان اللي عطاها. يا جريس حسب رأيي واختباري، مصير الروح منو اختياري. وإلا كيف بالإخوة بيطلع شقي وقديس أو جاهل وداري. يا جريس حسب رأيي واختباري مصير الروح منو اختياري، وإلا كيف بالإخوة بيطلع شقي وقديس أو جاهل وداري. أو بهالرأي المشوه كيف بقنع وملوك الأمس يا محلى الضواري، اشتروا الأجساد بالفضة اللي بتلمع وبنات الناس عملوهن جواري. حلو حلو. بهالرأي المشوه كيف بقنع وملوك الأمس يا محلى الضواري، اشتروا الأجساد بالفضة اللي بتلمع وبنات الناس عملوهن جواري. وانا شاعر مثل هالناس اجمع نطرت مواقف العصر الحضاري، طلعوا من ملوك الامس افظع وانكح من عصافير الدواري. اولي ورثة والدي اللي كان يزرع عملوا محكمة وقاضي عقاري، تأخذوا سطيحة المتر المربع اللي كانوا يلعبوا عليها صغار. حلو حلو. يا عين يا عين. وانا شاعر مثل هالناس اجمع، نطرت مواقف العصر الحضاري، طلعوا من ملوك الامس افزع وانكح من عصافير الدواري. اولي ورثة والدي اللي كان يزرع عملوا محكمة وقاضي عقاري، تأخذوا سطيحة المتر المربع اللي كانوا يلعبوا عليها صغاري، وضلوا من ضرايب فرض تدفع يلموا المال من جارك وجاري. تصار الطفل بالليل المسقع ينام بلا غطا ويموت عاري. استغلوا عطي هدية الخالق المبدع لحتى بالجرود وبالبراري، بلاش على التلج ممنوع تطلع ولو كنك فقير وانجباري. الشواطئ بالمصاري ما بتطمعوا فيها، سيجوا الرمل الحراري، وضلوا يقبضوا والناس تدفع تصارت معرض خسور وصداري. الشواطئ بالمصاري ما بتطمعوا فيها، سيجوا الرمل الحراري، وضلوا يقبضوا والناس تدفع تصارت معرض صدور وصداري. انت بتعرف النبع اللي بينبع عطانا بلا مصاري نهر جاري، ولك عبوا ميتو ناني بمصنع وصرفي بايع ومليون شاري. حلو حلو. إذا أنت المرابي اللي ما بيشبع من العبد ومن السوق التجاري، أنا جمر الموائد بس أولع بدفيكن ما بدي حق ناري. حلو. أنا لحجارة الألماس مقلع، وكل ما تشهونوا علي الحواري، حجاري النادرة عقد برصع وما بدي حق لمعة من حجاري. وكيف البدر بالليل اللي بيسطع ضوي درب القوافل بالصحاري، ولك أنا بدر المنابر بس أطلع بحجم كل نجمي بمداري. وكرامة عين هالجمع المجمع طلعنا اثنين ع منبر تجاه ع منبر تباري، ورح بينقال عنا بس نرجع أنا ع منبر موزع مواهب ونت ع منبرك تاجر مصاري. يا موسى ليش بفصول الرواية عم تلف الوسيلة بألف غاية؟ أنا اللي عم بصدو عصمة وأطر من حرامي بلا علامة هناي. أنا عم قول ما في جد أثمرت عنده دفع فعلي بدون غاب لا دعاية، ولا ممكن ألم يكتب على دفتر إذا ما بيشرب دموع الدواية. أنا عم قول ما في جهد أثمرت عنده دفع فعلي مش دعاية، ولا ممكن ألم يكتب على دفتر إذا ما بيشرب دموع الدواي. وكل بلاد بالخير تعمر ما بتعمر مثل ابن الحكاية. مجبر تعمل مصانع ومجبر إذا في هدر تعمل له حماية، حتى تقشع الوجه المنور لازم تنفض غبار المراية، وتتسقي المي بستان المشجر لازم ينعمل إلى عناية. أنا عم أقول إنه الدعم مصدر بلا وجوده العطا ماله بداية. الدعم دفعه حرام يصير منكر بلاه الإيد ما بتشك راي. حرام النحل يلعق غصن زهر ويقول عطيت للعالم جناي، وجريمة عالضرير بكل معبر إذا ما بيربح جميل العصاي. حرام النحل يلعق غصن زهر ويقول عطيت للعالم جناي، وجريمة عالضرير بكل معبر إذا ما بيربح جميل العصاي. وقبل ما تقول من وهج المجمر غمرت العالم بنعمة دفاي، ما صفى خد موقتك مأمر لو ما من الحطب تاخد كفاية. وأنا وياك حتى الفرق يظهر ونوصل ع نتيجة بالنهاية، بيني وبينك بدون أخبر برفعة مستواك ومستواي. يا عين يا عين. في لجنة وقف على الوقف تسهر وبحاجة للتبرع والعناية، وإن ما قبلت تطلع فوق منبر تصارت شاكك بعب العباية. ضلك فيها الياس، ضلك فيها الياس. في لجنة وقف على الوقف تسهر وبحاجة للتبرع والعناية، وإن ما كنت تعلى فوق منبر تصارت شاكك بعب العباية. إذا بدك صحيح تكون أجدر وجودك يعمل بخلين كاي، اوعدها تقدمي جوعك بيحضر، وأنا بقدم لها جوقي بحفلة بفصل الصيف يما بصيف جاي. يلا قول قول قول. أنا عم أقول من ربع منيحة هيك. أنا عم أقول إنه الدعم مصدر بلا وجود، العطا ماله بداية. الدعم دفعه حرام يصير منكر، بلا هالإيد ما بتشك راي. حرام النحل يلعق غصن زهر ويقول اعطيت للعالم جناي. وجريمة عالضرير بكل معبر إذا ما بيربح جميل العصاي. وأنا وياك حتى الفرق يظهر ونوصل على نتيجة بالنهاية. بيني وبينك بدا دون أخبر برفعة مستواك ومستواي. في لجنة وقف عالوقف تسهر وبحاجة للتبرع والعناية. وإنت ما كنت تطلع فوق منبر تصارت شاكك بعب العباية. إذا بدك صحيح تكون أجدر وجودك يعمل ببخلين كاي. وعدها تقدمي جوقك بيحضر، وأنا بقدم لها جوقي بحفلة بفصلها الصيف يما بصيف جاي. يا جريس ربنا التراب فاني عم يعد الدقايق والثواني. الله. لا تحصر دورة الأجيال فيي ولا تسأل شو عطاك وشو عطاني. يا جريس ربنا التراب فاني عم يعد الدقايق والثواني. لا تحصر دورة الأجيال فيي ولا تسأل شو عطاك وشو عطاني. عطى الجرة دمع كرمي نقية تتحبل خمر وتخلف قناني. وزرع بالعقل ومضى فلسفية تيحبل فكر ويخلف رصاني. أنا سيد القلعة الموسوي انتحر حكي التوافه عزماني. الكرام اتشبهوا بالجود في الأسود اتطعموا من عنفواني. أخ وإنت من حفل صالون الرعية عم بتهتني جيابي ملاني. تصابك مثل فيلي أفريقية عم تهت الغزالي بالبداني. انت من حفل صالون الرعية عم بتهتني جيابي ملاني. تصابك مثل فيلي أفريقية عم تهت الغزالي بالبداني. ومن التبريع للجنة الوفية بتدفع 1000 بدفع لها 8. وعن الكلمة اللي فيها معنوية وهبت وهب. بدك تسرب بلاش الليلة. وعن الكلمة اللي فيها معنوية يل بتضل للعالم يل بتصون للناس الأماني. أنا غيمي عياناتي قوية ما بدي من المرج حق العياني. وشمعة للعم بيقرش بيي ببوس النار وبضوي لساني. حلو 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 حلو. عيني عيني. طيب ابو ربيع. انا غيمي عياناتي قوي، ما بدي من المرج حق العياني، وشمعة للعم بيقرش بيي ببوس النار وبضوي لساني. انا مثل السنديان العتية الخشب للناس قدمت مجاني، وهني للتجارة العالمية عم يبيعوا الخشب والسنديان. أخ يا جريس، في حقيقة واقعية. أنا القرم العنيد الكسروان ادعموني وقفوا حدي سوية، لأنه ملك غيري ضماني. وقبل ما اختتم الكن تحية انت والياس بو راشد وداني. قبل ما اختتم الكن تحية انت والياس بو راشد وداني، وبدادون أرض المعنوية بتستاهل نجي مشوار تاني تاني. ومن ضيعة أمير الشاعرية لازم بالعصايد والغناني نشجع كل جوقة منبرية، لأنه تارك الشحرور إلنا أماني ولازم نصون الأماني. تصبحوا بخير.